قصة اليوم عن طالب كان متفوق بمادة دراسية لدرجة إنه المعلومات اللي عنده تسببت بأضرار لمعظم الناس اللي بيعرفهم. السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. قصة اليوم من المملكة المتحدة، تحديدا من ضاحية نيزدين شمال غرب لندن، وهو المكان اللي انولد فيه بطل القصة جراهام يونغ بتاريخ 7 سبتمبر عام 1947. والد جراهام اسمه فريد يونغ، ووالدته اسمها مارغريت، وعنده أخت أكبر منه اسمها وينفريد. من سوء حظ جراهام إنه أمه ماتت وهو بعمر 3 شهور بس. أبوه كان يقضي معظم وقته بالشغل وما عنده القدرة إنه يربي جراهام وأخته وينفريد لحاله، لهيك أخذ جراهام ليعيش مع عمته، بينما الأخت أخذها تعيش مع ستها وجدها. نشأ جراهام ببداية حياته مع عمته وعاش معها ومع أولادها حياة طبيعية. كانت عمته تعامله معاملة كويسة مثل أولادها بالضبط، وهو كان يحبها. لما صار عمره 3 سنين انتقل هو وأخته وينفريد ليعيشوا مع أبوهم مرة تانية، بس مو مع أبوهم لحاله، كان هو والسيدة مولي يونغ زوجته الجديدة. بالبداية كان جراهام متقبل لوجود سيدة مكان أمه بحكم أنه كان بعمر صغير، بس هالشي تغير تماما بعد موقف مزعج صار بقي جراهام متذكره لسنين طويلة. شو هو هالموقف؟ كان عند جراهام لعبة عبارة عن مجموعة طيارات، ولسبب من الأسباب زوجة أبوه كسرت له اللعبة. من يومها حقد عليها وصارت عنده عقدة الخالة مرت الأب الشريرة اللي شو ما عملت مستحيل يحبها. كان جراهام ولد ذكي فوق العادة، مستواه بمعظم المواد الدراسية ما كان جيد باستثناء مادة واحدة بس هي الكيمياء. كان متفوق فيها بشكل مو طبيعي، كان يحب هالمادة لدرجة انه كان يجمع كتب عن الكيمياء ويقرأ لحاله بالبيت، وقدر من خلال التعليم الذاتي انه يعرف معلومات كتيرة وهو بعمر صغير. لما كان عمره 11 سنة بعد اجتيازه للاختبارات المدرسية هداه أبوه مجموعة كيمياء، وهي عبارة عن لعبة تعليمية بتسمح للطفل بعمل تجارب كيميائية بسيطة، وما كان عند الأب أي فكرة عن حجم الضرر اللي رح تتسبب فيها الهدية. المعلومات الكتيرة اللي بيعرفها ولد بعمر جراهام كانت كتير خطيرة، خصوصا أنه معظم هالمعلومات عن السموم. من لما كان صغير كان جراهام مهووس بالسموم وآثارها على البشر، وبعد الهدية اللي قدم له إياها أبوه تحول الهوس لتجارب على أرض الواقع. بالمدرسة كان جراهام شخص معزول ووحيد وما كان عنده عدد كبير من الأصدقاء. واحد من هالأصدقاء اسمه كريستوفر ويليامز، وكان هو ضحية جراهام الأولى اللي قرر يعمل منه فأر تجارب. بيوم من الأيام راحوا سوا على حديقة الحيوانات، وقدر جراهام يغافل كريستوفر ويحط له جرعة من مادة الأنتيمون بالعصير اللي كان عم يشربه. الأنتيمون يعتبر من أشباه المعادن، وهو هش سريع التفتت وممكن بسهولة تحويله لمسحوق، ويعتبر مادة سامة للإنسان. مرض كريستوفر بعد هالحادثة وتغيب عن المدرسة لعدة أيام. بالنسبة لجراهام الخطة فشلت، هو كان بده يشوف شو الأعراض اللي رح تظهر على رفيقه بأيام المرض، وما استفاد شي لما كريستوفر غاب عن المدرسة. لهيك قرر إنه ينفذ تجاربه على أهله بالبيت مشان يكون قريب منهم ويقدر يشوف الأعراض. ومين في حدا أنسب من خالته مرت أبوه اللي بيحقد عليها لا يعمل منها فأر تجارب. بهالطريقة رح يضرب عصفورين بحجر واحد، بينتقم منها وبيعمل التجارب عليها. صار يحط لها جرعات قليلة من الأنتيمون بأكلها بحيث تبين إنها أعراض التهاب المعدة والأمعاء، واستمر بإعطائها الجرعات لمدة 12 شهر كاملين وهو عم يراقب الأعراض ويشوفها كيف عم تتعذب. تاريخ 21 أبريل من عام 1962 رجع أبو جراهام على البيت وتفاجأ بزوجته مولي بالحديقة عم تتعذب من آلام بطنها. الشي اللي صدمه أكتر إنه ابنه كان واقف عم يراقب من الشباك بدون ما يحاول يساعد. بالحقيقة جراهام كان واقف لحتى يراقب نتائج تجربته. طلب الأب الإسعاف ونقلوا زوجته على المشفى، وهنيك ماتت. طبيب الشرعي اللي شرح الجثة سجل سبب الوفاة على إنه انهيار عظم بالجزء العلوي من العمود الفقري بسبب حادث سيارة كانت تعرضت له قبل أكثر من سنة من الوفاة. انحرقت جثة زوجة الأب وانحرق معها دليل إدانة جراهام اللي قتل خالته مرت أبوه وعمره لسه ما تجاوز 14 سنة. ما وقفت تجارب جراهام على زوجة أبوه بس، وامتدت لباقي أفراد العائلة. بيوم من الأيام قدم جراهام لأخته وينفريد فنجان شاي ساخن. بعد ساعة وهي راكبة القطار ورايحة للشغل فقدت الوعي ونقلوها للمشفى.
والأطباء هنيك قالوا إنها أخذت جرعة من سم البيلادونا، وهو نوع قديم من أنواع السموم بيستخرج من نبتة البيلادونا. ازدادت شكوك الأب بابنه وواجهه، بس جراهام أنكر وقال له إنه شاف أخته نفرد بأكثر من مناسبة عم تستخدم فناجين الشاي لخلط الشامبو، وحاول يقنعه إنه هذا هو سبب التسمم اللي تعرضت له. ما اقتنع الأب بكلام ابنه، بس شو طلع بإيده يعمل؟ بالنهاية تعافت ونفرد ورجعت على البيت. والد جراهام نفسه ما سلم من ابنه، فجأة صار يعاني من آلام قوية ونقلوه على المشفى. الأطباء كانوا متأكدين إنه في سم بالموضوع، بس ما كانوا متأكدين إذا هالسم هو الأنتيمون أو الزرنيخ. نجا الأب من هالحادثة، بس شكوكه بابنه زادت كتير. الأب ما كان الوحيد اللي عم يشك بجراهام. أستاذ الكيمياء بالمدرسة كان ملاحظ إنه الأسئلة اللي بيسألها هالولد خلال الدرس أكبر بكتير من المنهاج اللي عم يدرسه، وكانت معظم الأسئلة اللي يسألها عن آثار السموم، والشكوك زادت بشكل كبير لما لقى الأستاذ مواد كيميائية سامة بدرج مقعد جراهام. بالنهاية قررت إدارة المدرسة عرض جراهام على طبيب نفسي ليشوفوا إذا عنده مشكلة نفسية، وبعد مقابلته مع جراهام أدرك الطبيب مدى خطورته وطلب من إدارة المدرسة يخبروا الشرطة. تم إلقاء القبض على جراهام، وبعد تقييم حالته من 2 من الأطباء النفسيين تم تشخيصه على أنه بيعاني من الشيزوفرينيا ومن حالة اضطراب بالشخصية. ما قدروا يثبتوا عليه جريمة قتل زوجة أبوه، وتحاكم على أساس تسميم أخته وأبوه وصديقه كريستوفر. القاضي شاف أنه أنسب شيء إرساله لمستشفى للأمراض العقلية ليتعالج بما أنه عمره صغير، وحكم عليه بقضاء مدة 15 سنة بمشفى برودمور للأمراض العقلية، وهو مشفى مخصص للأشخاص اللي بيعانوا من أمراض عقلية وارتكبوا جرائم. كان عمر جراهام بوقتها 14 سنة بس، ويعتبر أصغر شخص بيدخل مشفى برودمور من عام 1885. وبرغم أنه يعتبر مجرم خطير، إدارة مشفى برودمور سمحوا له بقراءة الكتب الموجودة بالمشفى بدون أي تقييد على نوع الكتب اللي ممكن يقرأها، وبدون أخذ سبب الحكم عليه بعين الاعتبار. استغل جراهام الوقت بالقراءة وبزيادة معلوماته. كان احتجاز جراهام خاضع لتقييد خاص بيسمح بإطلاق سراحه بشكل استثنائي قبل انقضاء فترة الحكم إذا تعافى، بموافقة وزير الداخلية حصرا. بعد انقضاء 8 سنين من المدة، كان الطبيب المسؤول عن جراهام بالمشفى شايف انه تعالج بشكل كامل وما عاد مهووس بالسموم والتجارب، وشايف كمان انه صار رجل صالح ندمان على كل شيء عمله قبل السجن. لهيك كتب الطبيب لوزير الداخلية توصية بالإفراج عن جراهام، وفعلا صدر أمر بإطلاق سراحه بعد ما قضى 8 سنين ونص من حياته بالسجن. بشهر فبراير من عام 1971 طلع جراهام من مشفى الأمراض العقلية وهو بعمر 23 سنة، وقرر يفتح صفحة جديدة بحياته. اشتغل كمتدرب بمختبرات مصنع لتصنيع عدسات الكاميرات بقرية بوفيندن بمقاطعة هارتفورتشير. كان جراهام ناوي يبدأ حياة جديدة ويسخر المعلومات الكتيرة اللي عنده بشي مفيد. هذا الشي اللي كان عم يوهم الناس فيه، بس الحقيقة أبدا ما كانت هيك. جراهام أبدا ما ندم على الجرائم اللي ارتكبها. اللي عمله أنه كان عم يمثل دور الندمان لحتى يتم إطلاق سراحه، وقدر يخدع الطبيب المسؤول عنه. وخلال فترة وجوده بالمشفى واطلاعه على الكتب اللي فيها، ازداد هوسه بالسموم والتجارب عن الناس مع زيادة المعلومات اللي صارت عنده. كمان خلال قراءته للكتب اللي بالمشفى كان متعمق بالبحث عن مادة اسمها الثاليوم، وعم ينتظر خروجه بفارغ الصبر لحتى يجربها على الناس. واختار الشغل بهالمصنع بالتحديد لأنه الثاليوم يستخدم بتصنيع العدسات الفوتوغرافية، وبهالطريقة رح يقدر يحصل على المادة بكل سهولة. شو هو الثاليوم؟ وليش جراهام متحمس لهالمادة كل هالقد؟ الثاليوم هو معدن ناعم ومرن، ويعتبر مادة سامة للإنسان. ممكن تذويبه بالمياه بكل سهولة، وهو عديم اللون وعديم الطعم وعديم الرائحة. يعني إذا انضاف لأي مشروب ما حدا رح يشك بالموضوع. وطبعا ما كان في حدا انسب من زملاء العمل الجديد ليعمل منهم فئران تجارب. ضحية جراهام الأولى هو زميل له اسمه بوب إيجل، ولسوء حظ الأخير إنه علاقته بجراهام كانت قوية نوعا ما. صار جراهام يحط له جرعات من الثاليوم كل يوم مع فنجان الشاي، ويراقب الأعراض اللي عم تظهر عليه. المسكين بوب صار يعاني من آلام قوية ومزمنة بالمعدة، ومن إحساس بالخدر بكامل الجسم. على مدار 2 شهور راح مرات كتيرة للمشفى، وبكل مرة كانوا الأطباء يفشلوا بتحديد سبب المرض. صار جراهام يزيد الجرعات بكل مرة، والمرض يصير كل مرة أقوى من المرة اللي قبلها. هيك لحتى مات بوب بالنهاية.
الأطباء شخصوا سبب الوفاة إنه التهاب رئوي، بالإضافة لمرض اسمه متلازمة جيلان باري، وهو مرض عصبي نادر بصيب الجذور العصبية وبينتقل للأعصاب المحيطة. ولحتى يخفي جراهام جريمته راح لعند زوجة رفيقه بوب وعزاها وأقنعها إنه أفضل خيار هو حرق الجثة. حضر جراهام حرق الجثة وهو عم يشوف دليل إدانته وهو عم يتبخر قدامه. ضحية جراهام الثاني كان زميله فريد بيكس، عمل فيه مثل ما عمل ببوب إيجل بالضبط، كمان تعذب لعدة أسابيع بعدين مات. إضافة للشخصين اللي ماتوا كان في حوالي 7 من العاملين بالمصنع عم يعانوا من نفس الأعراض اللي صارت عند بوب وفريد قبل ما يموتوا. لهيك طلبت الشركة طبيب ليحقق عن سبب الوفيات والأمراض المفاجئة اللي عم تصير بالمصنع. بعد البحث والفحوصات اللي أجراها الطبيب توصل لأنه السبب هو انتشار فيروس إنفلونزا جديد وخطير بين الموظفين بالمصنع. لما كان الطبيب عم يسأل الموظفين بالمصنع عن المرض كان جراهام واقف وعم يتناقش معه بالأعراض. وأغرب شي بكل القصة إنه قال للطبيب ما فكرت إنه الثاليوم ممكن يكون السبب. كان جراهام متحمس للموضوع لدرجة ما قدر يسكت، وبسبب هالكلام اللي حكاه صار في شكوك حواليه وتم استدعائه للتحقيق. يعني للمرة الثانية جراهام فضح نفسه بنفسه، أول مرة بأسئلته لأستاذ الكيمياء بالمدرسة، وتاني مرة بأسئلته للطبيب بالمصنع. بدت التحقيقات مع جراهام بنوفمبر من عام 1971، وازدادت الشكوك فيه بعد مراجعة سجله الإجرامي واكتشاف المحققين سوابقه بتسميم أفراد عائلته. لما فتشوا غرفته لقوا دليل الإدانة اللي بيثبت التهمة عليه وما بيخلي قدامه أي مجال للإنكار. لقوا كمية كبيرة ومتنوعة من المواد الكيميائية السامة، والأهم إنهم لقوا مذكرة بخط إيد جراهام كان يدون فيها كميات جرعات السم اللي كان يعطيها لضحاياه والأثر اللي كانت تتسبب فيه كل جرعة. تم إلقاء القبض على جراهام بعد عام واحد بس من إطلاق سراحه من مشفى الأمراض العقلية، يعني كل هالبلاوي عملها بسنة واحدة بس. بتاريخ 16 يونيو عام 1972 بدت المحاكمة. كان جراهام عم يتصرف بقاعة المحكمة بقمة التكبر والغرور وكأنه هو فوق القانون. أنكر التهم الموجهة إله وأصر أنه المرض سببه فيروس جديد، ولما سألوه عن المكتوب بالمذكرة قال لهم إنها مجرد رواية خيالية كان عم يألفها. بالنهاية كانت كل الأدلة ضده وتم إثبات جميع التهم عليه. مو بس هيك، أثناء المحاكمة اكتشفوا تهمة قديمة ما حدا بيعرف عنها. شو هي هالتهمة؟ اكتشفوا إنه خلال فترة وجوده بمشفى الأمراض العقلية سمم زميل إله اسمه جون بريدج، وما حدا قدر بوقته يكتشف هالشي. كيف قدر يعمل هيك؟ قدر يستخرج مادة اسمها السيناديد من أوراق شجر الغار بالمشفى وسمموا فيها. بالنهاية انحكم على جراهام بالسجن مدى الحياة عن كل جريمة قتل ارتكبها. طلب جراهام من الصحفيين اللي كانوا عم يحضروا المحاكمة إنهم يكتبوا عنه قد ما بيقدروا. قال لواحد منهم: جعلني مشهورا لدرجة أن ينتهي بي المطاف كتمثال في غرفة الرعب بمتحف مدام توسو. أريد أن يسجل اسمي بالتاريخ كقاتل مشهور. لما دخل جراهام على السجن كانوا معظم المساجين خايفين يقربوا منه مشان ما يعمل تجاربه عليهم، وقضى معظم فترة سجنه معزول تماما. بتاريخ 1 أغسطس من عام 1990 لقوا الشرطة جراهام ميت بزنزانته بعد ما قضى 18 سنة بالسجن. مات وهو بعمر 43 سنة، وتم تشخيص سبب الوفاة على أنه بالسكتة القلبية رغم أنه ما كان عنده تاريخ بأمراض القلب. في شكوك أنه يكون انتحر، خصوصا أنه كان بيعرف معلومات كتيرة وتقريبا ممكن يعمل سم من أي شيء متوفر قدامه. قصة جراهام يونغ وفهمه للمواد الكيميائية ساعدت بعض شركات مستحضرات التجميل على تطوير منتجاتهم. فكيف كان ممكن تكون حياته لو أنه وظف معرفته لاستخدامات مفيدة بدل ما يستخدمها بالإجرام؟ هي كانت قصتنا لليوم، شكرا على المتابعة، سلام.